يلا يما مصطفى اكل، يلا عيني. هاي شنو هاي؟ شنو؟ بدك تاكل بالخاشوقه؟ هم علموا بالمدرسة هيك. شنو تاكل بالخاشوقه؟ امجد علمه شلون ياكل البانيه، اكل ماله هنه. مصطفى حبيبي. هم علموني. بانية ثريد تاكل بالخاشوقة؟ ايه. بابا تسحب اقسام، شو تسوي هاي؟ تاخذ لك فص ثوم من البانية، شو تسوي؟ بس تعصره هنا على الخبزة، شوف هيك شو تسوي؟ تجيب لك لحماية. بعد. تخليها، تحط لك بانية، شو تسوي هاي؟ تلفها وتلفها هيك، تحضرها، تجيب لك شوية تمنات فوقها، شو تسوي؟ تجيب لك بعد خبزة فوقها، شلون تغطيها؟ غطيتها هسه تمام، شو تسوي هسه ورا ما غطيتها خطية؟ ايه. شوف بابا شو تسوي بابا؟ والف عافية. تخلط، جيب جرجير، تروح على اليمن على الكبير. قلنا لك علمه راح تخلصه هسه، خلينا ناكل. تروح وين؟ على الفجر. والفجر. بعدين تبي بعدين شو تسوي الخبز؟ بس با اصبر علي با انا با. قلنا لك علمه راح تخلصه. خلص خلص.